آمن على سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي أفضل تجلياتك من حسنك الأزل وأفضل تعيناتك المعظم ومظهرك الأتم وكنزك الأعظم الذي تنحل به العقد والكرب وتقضى به الحوائج ويسأل بوجهه الكريم حسن الخواتيم وتكشف بأنوار الظلمات بدون صعوبة وعلى آله وصحبه في كل حين وآن بقدر حسنه وجماله وجوده ونباله وعلومه وقدره وتصريفه جملة بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله يا سيدي يا رسول الله إني أتوجه بذاتك القدسية وصفاتك الربانية إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي اللهم فشفعه حجا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مفتاح الخير والأسرار